Les biologistes I5, bonjour. On fait la correction de l'exercice numéro 2 d'examen session normale 2019. Donc, اختاريت ندير لا كوريكسيون ديال هاد ليكزارسيس لانني شفت فيه بزاف ديال لي تروك اللي يقدروا حتى الا فهمتيهم يضيعوا لك بزاف ديال الوقت بوندون ليكزام. وهاد لي تروك هادو ما شفناش بحالهم في لي تي دي. Donc, notre exercice soit une séquence codon de 18 nucléotides, le tableau suivant. هذه هي لا سيكونس اللي عندنا وهادو هما لي 18 نيكليوتيد. دونك انا اختاريت نرسم هاد الشيء هنا باسكو عندي غير لا فوتو ديال ليكزام، الا مشيت امبريميتيها كتخرج باهته. دونك déterminer le sens de transcription de gauche à droite ou bien de droite vers la gauche. Justifiez votre réponse. دونك باش نعرفو حنا لو سونس دو ترانسكريبسيون فكيخصنا بزاف ديال الطرق اللي بطبيعه الحال انا شفتهم كاملين ما خرجونيش. بقى لي هاد لا ميثود هادي. عندي هنا الليزين، الا مشيت لو طابلو دو كود جينيتيك، لو طابلو دو كود جينيتيك بطبيعه الحال كيتعطالك نهار ليكزام. غير هو الا تعطاك لو طابلو دو كود جينيتيك، هذه هي الملاحظه اللي خصني نقولها لكم، فيه تي، فيه دي باز ازوتي تي. عرف باللي هذاك لو طابلو ديال لا دي ان ماشي ديال لا ار ان ميساجي، خصك تحولو لا ار ان ميساجي. الوغ الا كان عندك بار اكزومبل واحد لاسيد اميني بار اكزومبل يو ا يو، وعندك انت في داك لو طابلو جينيتيك تي ا تي، عرف باللي هذاك لو كود هو ديال التيروزين، ولكن هذاك لو طابلو راه ديال لو بغان نون ترانسكري، لو بغان دا دي ان نون ترانسكري. علاش؟ لان مبدلين فيه غير تي اون يو. الوغ شنو خصك دير؟ خصك تحول داك لو طابلو، داك الرمز، غير الرمز اللي محتاج به انت، تحولو من لا دي ان نون ترانسكري فير لا ار ان ميساجي. وباش تحولو من لا دي ان نون ترانسكري اون ا دي ان اون ار ان ميساجي، غتحول سوف اي تحولها تي تحولها لاي، تي تحولها من لو بغان نون ترانسكري فير لا ار ان ميساجي تحولها باي، وتخلي لي باز ازوتي الاخرين كيف ما هما، وهكذا كتكون حيدت عليك هاد النقطه. الوغ الا مشينا لهاد الليزين، عندي هنا هاد لا دي ان مازال ما عرفتش انا هو المطلوب منا هو اننا نوريونطيو هاد الشيء ونحددو جهتاش غادي لا ترانسكريبسيون، واش هاك واش هاك. الوغ عندي الليزين، عندي جي ا ا. الا مشيت لو طابلو دو كود جينيتيك غادي نلقى الليزين هو ا ا جي. دونك منين جا هاد الاختلاف؟ واخ الا اعتبرنا هاد لو بغان هذا هو لو بغان ترانسكري، اعتبرنا هاد لو بغان هو لو بغان ترانسكري. دونك شنو غادي يكون عندي هنا باش ما نخربقش؟ نديرها درتها هنا، عندي جي ا ا. دونك غتصبح عندي فلاير ان ميساج، الا اعتبرت هذا هو لو بغان ترانسكري فغادي يجيني فلاير ان ميساجي سي اي اي. درت لا ترانسكريبسيون ديال هاد لو بغان لهنا. دونك هذا الا اعتبرت هذا ترانسكري وهذا نون ترانسكري، وإلا درت سي اي اي غنخرج فواحد اون اوتر اسيد اميني اللي هو لوسين. اللوسين وانا عندي الليزين. دونك انا حيدت عليا هاد المساله ديال الشك، هذا خرجني في اون اوتر اسيد اميني وانا عندي الليزين. دونك كاينه شي حاجه، هاد شي حاجه هادي هي انني غنبدل القرايه من هنا لهنا، نبدلها هكا نولي كنقراه بالعربيه ا ا جي هو الليزين. دونك هاد ا ا جي الا درت له لا ترانسكريبسيون لا ار ان ميساجي غادي يعطيني درنا المحاوله الاولى اللي اعتبرنا هذا نون اللي اعتبرنا هذا هو لو بغان ترانسكري ما خرجتش لينا. دونك نعتبروه هو لو بغان نون ترانسكري ونشوف شنو غادي يخرجنا. دونك الى عندي هنا جي ا ا واعتبرته انه نون ترانسكري فما غادي تبدل منه حتى حاجه، غتصبح لي هنا كيف ما هي جي ا ا تبقى جي ا ا، لان هذا لو بغان نون ترانسكري نون ترانسكري. الوغ هذا لو بغان نون ترانسكري، دونك هذا لو بغان ترانسكري بغان ترانسكري. دونك هذا لو بغان سونس
الوغ لا ار ان ميساجي غادي تكون غاديه هاك دو دروا فير لا غوش، لان حتى القرايه ديال لاسيد اميني مشات لي دو دروا فير لا غوش. بما ان هذا لو بغان نون ترانسكري فغيكون هو لو بغان سونس، يعني هنا 5 بريم بي، هنا 3 بريم او اش، هنا لونتي باراليليزم 5 بريم بي 3 بريم او اش، هادي في لا دي ان. دونك هنا غادي يكون لا ار ان ميساجي 5 بريم بي. علاش؟ لان هادي كدير لا ترانسكريبسيون ديال هاد لو بغان هذا، ما كديروش لهذا، هذا قلنا لو بغان نون ترانسكري 5 بريم بي. دونك هنا 3 بريم او اش، لونتي باراليليزم 5 بريم بي 3 بريم او اش. الوغ في لا ترانسكريبسيون البلاصه اللي كنبداو منها كيكون فيها الان تيرمينال ديال لاسيد اميني. لي زاسيد اميني نورمالمون كتكون عندهم على اليسار الان تيرمينال، على اليمين سي او او اش، الفوق لا شان لاتيرال، التحت اش ولا شي حاجه. دونك دابا هنا غادي لا ترانسكريبسيون هاك. دونك هادوك لي زاسيد امينو يكونوا مقلوبين، يعني هنا تكون عندهم الان تيرمينال ولا ان اش 2 ان تيرمينال. دونك هنا غتكون سي تيرمينال ديال سي او او اش. فوالا، كنظن راه الامور مفهومه. الوغ في لو بغان ترانسكري عندي سي ا تي اولا تي ا سي باش نكونو كنقراو اون اغاب. سي ا تي تي ا سي يعني عندي هنا في لو بغان نون ترانسكري ا تي جي. الوغ هنا عندي جي او سي اولا سي او جي اللي هي في هادي لا ار ان ميساجي. هذا لو بغان نون ترانسكري، يعني غتكون غير اي تحولت تي تحولت لاي، دونك الاخرين غيكونوا باقيين كيف ما هما. الوغ هذا لو بغان كومبليمونتير سي ا جي. عندي هنا في لا ار ان ترانسبور سي ا جي بمعنى هنا جي او سي. دونك لو بغان نون ترانسكري تي كتحول لاي، الاخرين كيبقاو كيف ما هما. لو بغان كومبليمونتير سي ا جي. عندي لو بغان نون ترانسكري فيه جي ا ا. دونك لو بغان كومبليمونتير سي تي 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 ا تي ا. دونك هنا تي تي ا ا تي ا تي تي ا تي. الوغ شنو بقى ليا؟ هذا لو بغان نون ترانسكري، هذه لا ار ان ميساجي يعني تي كتحول لاي، الاخرين كيبقاو كيف هما. تي كتحول لاي. عندي هنا جي تي ا في لو بغان نون ترانسكري يعني تي كتحول لاي، الاخرين كيبقاو كيف هما. جي او ا لا ار ان ترانسبور يعني كومبليمونتير ديال لا ار ان سي سي ا اي سي ا اي سي ا جي سي يو اي ا يو ا. دونك بقى ليا هاد التريبتوفان. قلنا كنقراو من اليمين دو دروا فير لا غوش. دونك التريبتوفان نورمالمون لو كود ديال التريبتوفان هو او جي جي. دونك دابا غنقرا من اليمين لليسار. دونك انا خصني نكتب هاد التريبتوفان او جي جي في هاد الاتجاه هذا، حيت كنقرا بحال الا كنقرا اون اغاب. يعني هنا غادي نجي لايرين ميساجي وغندير او جي جي ديال التريبتوفان، غنقراه في هاد الاتجاه هذا باش يعطيني التريبتوفان. دونك الا كان هنا اي جي جي لو بغان نون ترانسكري جي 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 تي. دونك هنا غادي تكون سي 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 ا. اي الوغ هذا لو بغان كومبليمونتير ديال هذا ديال لونتي كودون دي ار ان ترانسبور اللي هي سي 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 ا تريبتوفان. دونك بقى ليا غير لي زاسيد اميني نسميهم كل واحد بسميتو. يا لوغ عندي بالنسبه لهاد الجهه لا ار ان ميساجي جي او ا. جي او ا نورمالمون الا قريتو جي او ا غيعطيني الفالين، الا قريتو في هاد الاتجاه هذا غيعطيني فالين.
ولكن انا دابا كنقرا بالعربيه ا اي جي. ا اي جي ما غاديش يعطيني الفالين، غيعطيني ميثيونين. دونك عندي هنا جي يو سي. جي يو سي الا قريتو في هذا الاتجاه هذا حتى هو غيعطيني الفالين، ولا قريتو في هذا الاتجاه هذا غادي يعطيني لوسين. وانا كنقرا في هذا الاتجاه هذا نورمالمون، لان قلنا لا ترانسكريبسيون سو في دو دروا فير لا غوش. دونك غادي يعطيني هذا لوسين. جي يو سي حتى هو بحال يعني غنقراه من هنا سي يو جي. سي يو جي هو لو كود ديال لوسين. اما الا قريتو هكا راه غيعطيني الفالين، وغادي نكون غلطت وغادي نجيب زيرو. من الاحسن ترد البال باش ما تجيب زيرو. هادشي علاش درت انا هاد ليكزيرسيس هذا، باش ما باش هاد لي تريك هادو تكونوا على بال معاهم. عندي يو ا اي كيف ما قريتها، هاد يو ا اي غادي تعطيني تيروزين. علاش؟ لان ا في الوسط والاخرين في الجنب. يو ا اي كتعطيني تيروزين. دونك لي كيسيون راه كنظن جاوبنا عليهم بهاد الطريقه هادي. هذا لو بغا نترانسكري، هذا لو بغا نون ترانسكري. لايرين ميساجي، لايرين ترانسبور، لي زاسيد اميني. شنو قال لنا هو justifiez votre réponse. نقدروا نقولوا لو سونس دو لا ترانسكريبسيون سو في دو دروا à gauche car les codes d'ARN messager se lisent dans cet exercice de droit à gauche, ou bien les codes d'ARN messager se lisent de droit هذا la réponse vers la gauche. واخا انا ما كتبتهاش كتبها انت. la justification هي les codes de l'ARN messager se lisent de droit vers la gauche. يعني كنقراو لو كود ديال l'ARN messager اللي هو المسؤول على لاسيد اميني، كنقراوه هكا اللي هو لو كود ديال لاسيد اميني. كنبداو من هنا ونقراو في هذا الاتجاه هذا. orienté 5' P3'OH l'ARN messager les deux brins de la molécule d'ADN et compléter le tableau. Orienter la chaîne polypeptidique en précisant les extrémités NH2 et COOH terminal. donc هذاك الشيء اللي درنا هنا. سي تيرمينال هي NH2 و هي COOH عفوا، و N تيرمينال هي NH2. وهكذا كنكونوا سالينا هاد ليكزيرسيس. بالتوفيق للجميع والسلام عليكم. غير بالنسبه نقدر نكون دوختكم بهاد لو طابلو دو كود جينيتيك، بل يكون فيه لا دي ان، بل يكون فيه لا ار ان. اللي ما استوعبش الكلام ديالي يسولني في الفيسبوك. مرحبا بكم.